نيويورك عاصمة العالم مثل ما يسمونها، فيها أكبر جالية يهودية خارج إسرائيل، وفيها إسلاموفوبيا عالية جدا بسبب أحداث سبتمبر، وفيها أثرياء يدعمون الرأسمالية. وبنص هذا الجدل شاب عمره 33 سنة يتمشى بالشوارع ويسلم على الناس ويصور فيديوهات تيك توك ويقول أنا بكون أول عمدة مسلم تاريخ نيويورك، وما أدعم إسرائيل ولا أؤيد الرأسمالية. 24. Let's change things, brother. We can do it together. Let's do it. الصحف استنفرت، مسلم ضد إسرائيل يقترب من حكم نيويورك، اللوبي الصهيوني يصرف الملايين لإسقاط مرشح، هل يزداد العداء للإسلام من جديد في أمريكا؟ وفوق هذا الحبيب ترامب يقول إذا فاز هذا الرجل لازم نراقبه ويمكن حتى نعتقله. Your message to communist Zohran Mamdani. Well, then we'll have to arrest him. شلون قدر هذا الشخص يغير قواعد اللعبة؟ وهل وضع المسلمين بأمريكا والعالم قاعد يتغير تدريجياً؟ زهران ممداني المرشح الحالي حق منصب عمدة مدينة نيويورك، الكل يقول انه طلع فجأة، بس الواقع ان نشأته تعطي مؤشر كبير ان بروزه الاعلامي طبيعي جدا. يقولون اذا تبي تربي ولدك على شيء لا تقول له سو كذا كذا، انما انت سوي هذا الشيء وهو تلقائيا راح يسوي هذا الشيء، وهذا بالضبط ينطبق على زهران. يعني تخيل انك طفل عايش ببيت مليان كتب، وامك طول وقتها قاعده تصور افلام تتكلم عن قضايا الاقليات، وابوك كل ما قعدت معاه سولف لك عن الاستعمار وافريقيا والهويات. اكيد ما راح تطلع شخص مهتم باللبوبو مثلا، راح تطلع شخص مهتم بالقراءه والكتب والاستعمار. هذا بالضبط هو زهران بطفولته، فهو من اصول هنديه، انولد بأوغندا سنة 1991. وممكن تتساءل ايش كانوا يسوون أهله وليش أصلاً أهله كانوا بأوغندا مو بالهند؟ لأن الاستعمار البريطاني بالقرن ال19 كان مسيطر على الهند ومسيطر على أفريقيا بعد، مو مخلين أحد. فالبريطانيين خلوا الهنود يجون أوغندا عشان يبنون السكك الحديدية الأفريقية، ومن ضمن هذول الهنود كانوا عائلة ممداني. مع الوقت صارت الجالية الهندية عندها نفوذ داخل أوغندا، وبلشوا يسيطرون، بلشوا ينتشرون ويصيرون بكل مكان. بس سكان أوغندا نفسهم ما كانوا راضين ولا عاجبهم موضوع الجالية الهندية اللي انتشرت وبلشت تسيطر. فلما استقلت أوغندا سنة 1962 كان في خطاب ضد الهنود والكل يطالب منهم يطلعون. وفعلا بسنة 1972 قال رئيس أوغندا حق الهنود عندكم مهلة 90 يوم تشيلون فيها قشكم وتطلعون برا. وقتها كان محمود ممداني أبو زهران يدرس بجامعة هارفورد بأمريكا، وتوهق طبعا لأن قانونيا صار ممنوع يرجع أوغندا، فاستقر بأمريكا وتزوج، وما رجع أوغندا إلا بداية التسعينات لما خف الخطاب العنصري شوي، وصارت حياته عبارة عن تنقل ما بين أوغندا وأمريكا لين سنة 1991 لما جاب زهران بأوغندا. زهران من وهو صغير عاش شعور الغربة، شعور الصراع بين هوية عائلته وهوية أمريكا، لأن هوية عائلته جدا مختلفة عن هوية أمريكا، أفكار غير وجذور غير. أبوه محمود ممداني مفكر أفريقي تخرج من هارفورد، بعدها صار أستاذ بجامعة كولومبيا وكتبه تدرس بأمريكا وأوروبا. أمه ميرا ناير مخرجة فازت بجوائز وأفلامها تركز على المهمشين بالمجتمعات، فهو تربى على الناس يشتغلون ضد الظلم ويوثقون حياة الناس، وهذا الصراع يوميا مو مجرد كلام نظري. استقرار عائلة زهران بنيويورك كان بسنة 1999 وهو عمره 7 سنين. كان طفل مهاجر قاعد يحاول يتعلم اللغة الإنجليزية ويحاول يفهم طريقة الحياة بأمريكا، والصعب أنه تنقل بين أكثر من منطقة، عاش أوقات بكوينز وأوقات ببرونكس. وهل تدري ليش هذه المعلومة مهمة حيل عشان نفهم شخصيته؟ لأنه شاف نيويورك من زاويتين غير عن بعض تماما وفهم طبيعة حياة الناس فيها. زاوية الفقير ببرونكس اللي يشوف الأجارات غالية ونسبة البطالة عالية والجريمة منتشرة بكل مكان، وزاوية الطالب الذكي بكوينز اللي يلقى فرص تعليمية ممتازة ومرتاح ماديا وعايش بأمان. درس بثانوية برونكس للعلوم، وهي ثانوية تخصصية تخرج منها 8 أشخاص فازوا بجائزة نوبل، وطلع منها نيل ديغريس تايسون وهنري كيسنجر. يعني من الآخر هي مدرسة من مدارس النخبة بأمريكا. وبالمرحلة هذه بينت معالم شخصية زهران، شخص يحب المبادرة والقيادة، فأسس أول فريق كريكت. صدق انها لعبه شبه منقرضه بنيويورك، بس هدفه كان خلق مساحه لنفسه، وفعلا صار هو اللي نظم المباريات ونشط جدا باللعبه. دخل الجامعه وبرز عنده الاهتمام بالموسيقى، وغالبا ببالك انه صار مثلا مايسترو ولا معلم موسيقى، لا، صار رابر. يغني راب واسمه كاردمم يعني هيل.
صدق يعني هيل، وهانية حيل خايسة، وصارت أصلا ممسك عليه اليوم. دخل كلية بودن ودرس الدراسات الأفريقية، وصار نشط بقضايا واجد تخص الاستعمار الغربي داخل أفريقيا. ولأنه مهتم بقضايا الاستعمار فهو أكيد عنده اهتمام بالقضية الفلسطينية، وهي من أوضح القضايا العادلة بالعالم وبالتاريخ يمكن. وانطلق فيها لدرجة أنه أسس أول رابطة بجامعته تحت اسم طلاب من أجل العدالة في فلسطين. وهني كانت أول مرة بحياته يشوف الهجوم الإعلامي اليميني الأمريكي من طلاب جامعته، وحس لأول مرة بقوة اللوبي الصهيوني بالجامعات، بس كمل دربه وما اهتم. حياة زهران ما كانت طبعا كلها كتب وقراءة وبحوث، لأنه هو كان طالب ولازم يدفع الأجار نفس الطلاب الباقين، فاشتغل بوظائف صغيرة نفس انه يوصل طلبات او قرسون، وحتى اشتغل بغسيل السيارات. وهذه التجارب الصغيرة اللي قد تكون مجرد فترة من حياة اي شخص، الا انه تركت اثر بنفسه، انه يشوف الطبقات الكادحة شلون تشتغل. ومتى صدق حس فيهم لما اشتغل مستشار اسكاني، لان وظيفة المستشار الاسكاني بامريكا هو انه يحسن وضع العوائل الفقيرة من ناحية الاسكان. يعني هو لازم يروح لهم للبيت ويعطيهم نصايح مالية وقانونية عشان ما ينطردون من البيت بسبب الإفلاس. فمرت عليه قصص وشاف أشياء صدق أثرت فيه. من القصص اللي يرويها زهران عن هذه المرحلة، زار عائلة مهاجرة من أمريكا اللاتينية مهددين بالطرد لأن الأجار زاد فجأة وما قدروا يدفعونه، فقعد معاهم وسمع قصتهم وشاف بعينه دموع الأم. فهني استوعب زهران إنه مو كل شخص بنيويورك قاعد ينام مرتاح، وإذا ما كان عندك لا أهل ولا فلوس راح تلاقي نفسك بيوم وليلة نايم بالشارع. هذه القصص الصغيرة خلته يخوض بالسياسة بشكل جاد جدا، لأنه هو يشوف نفسه جاهز وقادر أنه يعدل من هذا الوضع بنيويورك. وفوق هذا جرب يأسس أندية طلابية بالجامعة، وشارك بحملات دعم الإسكان، وعنده ذكاء اجتماعي ويملك ثقافة عالية، فليش لا؟ يمكن فعلا يقدر يحل تكاليف نيويورك العالية وغيرها من المشاكل. بالبداية كان حاسس أن نيويورك مو قاعد ترحب فيه كمهاجر، وصعب جدا أنه يدخل الحياة السياسية، بس بعدين حس أنه بالعكس عنده فرصة كبيرة، فرشح نفسه بانتخابات المجلس التشريعي لولاية نيويورك سنة 2020. هذا المجلس يحط قوانين محلية ويجابل الكوارث والجائحات، ويوافق حتى على تعيينات بمناصب معينة، وهو يتكون من 150 عضو منتخب من داخل الولاية. كان زهران من أصغر المرشحين وأقل واحد يملك تمويل، وكان نازل يمثل مدينة كوينز وضد نائبة سابقة اسمها أرافيلا سيموتس. زهران ركز بحملته عن القضية الإسكانية لأنه عنده خبرة فيها، وفعلا فاز. فكانت تجربته السياسية الأولى وهم ناجحة. المثير للاهتمام أنه كان دائما سواء بحملته أو أثناء فوزه دائما يبرز هويته بأنه مسلم أوغندي هندي، وصدق صار نائب بالمجلس التشريعي، وإن كان تجنس بالجنسية الأمريكية سنة 2018 لكن ما أثرت على هويته ولا 1%. حتى زوجته راما هي فنانة سورية ودايم تطلع معاه باللقاءات ويتكلمون عن هويتهم وجذورهم، وصار الإعلام الأمريكي يشوفهم كالثنائي المهاجر اللي ما ينسى أصوله أبد. زهران ممداني هو باختصار الجيل الجديد اللي ما عنده فكرة الفصل بين هوياته، مهاجر مسلم أفريقي هندي أمريكي، ابن فقراء وابن أكاديميين إلى آخره، كلها ممكن تجتمع بشخص واحد وكلها تأثر على نظرة الشخص السياسية. This is the city I fell in love with, the city where I got my citizenship, where I got married. And yet there was also a point where I knew I was a New Yorker. I didn't know if I had a place in New York City politics. I thought those two things were separate. And then there was this campaign which showed me that there was room for all of us. And you didn't actually have to give up any of yourself to be a part of it. هذه النشأة المعقدة اللي عاش فيها زهران بتجارب متنوعة هي اللي بتفسر لك ليش برز مؤخرا بنيويورك، وليش هو حاليا متصدر كل الصحف والأخبار. Mr. Cuomo, and furthermore, the name is Mamdani, M-A-M-D-A-N-I. You should learn how to say it because we got to get it right. تخيل معاي نيويورك، مدينة الناس الطموحين الأغنياء المشاهير، وبنفس الوقت مدينة الناس اللي بالغصب يلاقون لقمة العيش. زهران هذا الشاب اللي جاي من خلفية بسيطة قرر يخوض معركة الكل يقول عنها مستحيلة، وهي أنه يترشح لعمدة أكبر مدينة بأمريكا ضد خصوم لهم وزن سياسي وإعلامي ومادي يفوق بمليون مرة، وضد ظروف خاصة بنيويورك تخلي وصول أي مسلم للمناصب صعب جدا. بمدينة نيويورك نجاح مسلم ويساري حيل صعبة، لأن قدامه تحديات صعبة وما تخلص منها الإسلاموفوبيا والأعداء ضد الإسلام مثلا، واللي ارتفع بنيويورك بعد أحداث 11 سبتمبر. يعني شوف هالإحصاء
إحصائية اللي تقول أن جرائم الكراهية ضد المسلمين زادت بنسبة 500% بعد 3 شهور من الأحداث، وأي كلمة بسيطة جدا تحسب عليك دليل على التطرف، سواء كانت دعم لقضية فلسطين أو حتى تأييد للإسلام. وفوق هذا المدينة فيها لوبي مرعب جدا وهو الإيباك، واللي هو اختصار لكلمة اللجنة الأمريكية الإسرائيلية للشؤون العامة، وهو المسؤول عن العلاقة بين أمريكا والكيان. هذا اللوبي قوي جدا بنيويورك، والسبب أن نيويورك نفسها فيها أكبر جالية يهودية خارج الأراضي المحتلة، وهي آلة ضخمة جدا تدخل بعمق بأي انتخابات وتقدر تصنع خطاب إعلامي كامل بسبب نفوذها. والأرقام تقول أن اللوبي دفع فوق $120 مليون بس بسنة 2024 عشان يدعم حملات انتخابية معينة. وفوق الإسلاموفوبيا واللوبي الصهيوني في تحدي الرأسمالية، لأن نيويورك يسمونها عاصمة المال العالمية، فيها البورصة وبنوك استثمارية وشركات عقارية واستثمارية ومناطق تعتبر من الأغرب العالم. هذا الوضع مستفيد منه أثرياء المدينة، عندهم فلوس، نفوذ وكل شيء يبونه. فلما يطلع شخص ويقول أبي أفرض ضرائب على الأغنياء، على طول ينشاف على أنه خطر وجودي ولازم يتكنسل. المدينة فيها تحديات واجد، وهي عايشة على التحالفات اللي صار لها سنين، يعني أحزاب ونقابات ولوبيات كلها تلعب دور برسم المشهد الانتخابي. مرشح مثل زهران ما يواجه الفلوس بس، تخيل معاي انه يواجه الفلوس واسلاموفوبيا ولوبي صهيوني ومرشحين قدامى واثرياء رأسماليين وتحالفات عنصرية وضخ إعلامي ودنيا. ومع كل هذه الحواجز دخل زهران الانتخابات التمهيدية لعمدة نيويورك عن الحزب الديمقراطي، وهذه الانتخابات تحدد منو راح يكون مرشح الحزب بالانتخابات الرئيسية. خصمه كان أندرو كومو، حاكم سابق لولاية نيويورك ومعروف بعلاقاته القوية مع اللوبيات المؤثرة مثل الإيباك، وأبوه كان حاكم ولاية نيويورك، فهو من عائلة سياسية معروفة. بس بسنة 2021 استقال بسبب اتهامات بأنه متحرش بعدد من الموظفات، يعني مو واحدة، عدد. بس كمل رحلته السياسية ونزل ضد زهران توه، وكانت حملته تركز على إرثه السياسي وإنجازاتها القديمة. بالوقت اللي كومو نازل فيه بأكثر من $35 مليون ضخ حملته الإعلامية أو الانتخابية، زهران نازل بحملة بسيطة جدا مبنية على تبرعات فردية وجهود متطوعين، لكن كان ذكي وقدر ينافس شخصية مثل كومو. شلون؟ السر كله بحملته الانتخابية واللي مسوية استراتيجية جديدة نوعا ما. بدال حملات الدعاية التقليدية اللي تمولها الشركات الضخمة، فهو لازم يعتمد على حملة شعبية فعليا. كان يمشي بنفسه بشوارع كوينز وبروكلين، يدخل الأسواق، يتكلم مع البياعين ويقعد مع العمال بالكافيهات. والنتيجة انتشرت فيديوهات بتيك توك، والناس كل واحد فيهم ينشر وهو يصور زهران وهو يتمشى بالشارع. شوي شوي كبر الموضوع وصار زهران نجم. الكل يتكلم عن احتكاكه بعامة الناس، سواء وهو يركب باص نيويورك أو يتكلم مع التاكسي أو حتى سوالفه مع الناس بالشارع. فيديوهاته تعدت ملايين المشاهدات، والجماهير بدأت تتفاعل مع خطابه، لأنه باختصار يتكلم بلغتنا، لغة بسيطة خفيفة، مو خطاب سياسي جامد كنا حافظه. وحتى حملته اعتمدت على فريق صغير جدا أغلبهم متطوعين، عكس باقي المرشحين اللي معاهم فريق كبير برواتب ضخمة. حملته تركز على فكرة أن أهل نيويورك نفسهم لازم يقدرون يتحملون تكاليف هذه المدينة. شلون؟ يبي يعالج غلاء المعيشة ب3 طرق: وقف ارتفاع الأجارات، توفير نقل عام مجاني، وفرض ضرائب على الشركات الكبرى عشان يطور المدينة. والناس بلشت تفكر وتتداول بينهم وبين نفسهم، ليش ما حد فكر بهذه البساطة من قبل؟ وليه متى الأسعار بارتفاع؟ وأخيراً في شخص يفكر بهموم الناس العادية اللي هم عامة الناس. من تصريحاته اللي انتشرت انه مو معقول مدينة مثل نيويورك يتحكم مستقبلها الأثرياء واصحاب النفوذ، بينما اغلب الشعب قاعد يدور بيت ايجار يقدر عليه. فهو قدر يكسب الناس البسيطة اللي تعاني من غلاء المدينة، وهم الأغلبية نفس ما قلنا. خطابه قدر يوصل للناخبين الشباب والطبقات العاملة والأقليات العرقية، وحتى بعض الفئات اليهودية غير المتطرفين واللي بنسولف عنهم بعد شوي. وقدر يكسب الجالية المسلمة كلها بسبب زيارته لأكثر من 130 مسجد بنيويورك. وسلط الضوء على قضية غريبة شوي بس تهم الناس وكل الناس إن كان مسلم ولا مو مسلم، وهي الحلالفليشن. الأكل الحلال صار شيء يومي بأمريكا، دائما نشوف العربانات أو الفود تراكس تبيع الأكل الحلال والكل يأكل منها. وبآخر 5 سنوات تضاعف سعر الأكل الحلال بنسبة 100%، فاللي كان سعره $5 صار $10 والكل صار يشتكي. زهران وعد الناس إنه ينزل أسعار الأكل بنسبة 20%، وسوى لقاءات مع أصحاب المطاعم. يعني تخيل لو أقول لك إن أكلك اليومي راح ينزل سعره بنسبة 20%، أكيد راح تستانس. فاللي عايشين بنيويورك كلهم استانسوا.
زهران كان عنده حضور حقيقي بالشارع، مو بس إعلام وفلاشات ودكورة قدام الإعلام، وحتى ماضيه يعطيه هذه الصورة عند الناس. فهو أضرب عن الأكل لمدة أسبوع عشان يدعم سواق التاكسي بنيويورك، عقب ما صارت رخصة التاكسي ب1,000,000 وتخيل أنه أثر. وافقت المدينة على تخفيف العبء على التكاسي وعدلت وضعهم بعد حملة كبيرة من الاحتجاجات. وعنده فيديو على قناته الشخصية يسولف فيه مع التاكسي اللي تعرف عليه أثناء الإضراب واللي انسجن فترة من حياته. هذه الأساليب كلها خلت الناس تحس إنه قريب منهم، وصار من مرشح هامشي إلى الرقم الأصعب بانتخابات نيويورك. حملته كسبت الناس بشكل مو طبيعي بسبب عاملين رئيسيين. أولاً لأنها وصلت حق جيل الشباب اللي بالسوشيال ميديا بدون صحف وأخبار ومال سياسي، وثانياً بسبب قوانين حطها ضد طمع التجار. والنتيجة أن زهران فاز بالانتخابات التمهيدية بفرق 7% عن كومو. يعني زهران جاب 51.4%، أما كومو جاب 44.2%، وهذا فرق مهول على فكرة. واللي يخلي النتيجة تصدم مو بس الظروف الصعبة واحتكار اللوبيات، الصدمة أن التصويت يبين وصول زهران المناطق متنوعة حيل بنيويورك، من بروكلين لكوينز لمنهاتن، أصواته من كل مكان. عندك الجالية المسلمة والناخبين الشباب والأقليات العرقية، وحتى جزء من المجتمع اليهودي المعارض لإسرائيل. لحظة الإعلان عن الفوز كانت لحظة الإعلان عن سقوط منظومة كانت شغالة ضده، ومن وقتها صار فيه تصاعد بالهجوم الإعلامي عليه. نجاح زهران ما عجب شريحة كبيرة من أصحاب المصالح بنيويورك، وأول ما فاز بالانتخابات التمهيدية شنت عليه الصحافة اليمينية هجمة شرسة حيل. ومو بس الصحافة، حتى دونالد ترامب بكبره دخل على الخط وقال إذا صار زهران عمدة نيويورك لازم نراقبه، ومهم نمنع الشيوعيين من تدمير نيويورك. شكوا الشيوعيين بالموضوع. زهران يؤمن بالاشتراكية مو الشيوعية، فهو يقول أنا ما أبي ألغي الرأسمالية أصلا، بس بعدل عليها شوي وقلل نفوذ الأغنياء واحمي الطبقات المهمشة. لكن الإعلام الأمريكي، وتدرون ايش كثر سولفنا عن رسم الصورة النمطية، فيقولون زهران يدعم الشيوعية ويبي يخلي أمريكا نفس الاتحاد السوفيتي. طبعا مو مستغرب، لأن الإعلام الأمريكي عايش بحالة استنفار حاليا. اللي يقول نيويورك راح تتحول للخلافة إسلامية، واللي يقول خلينا نحقق بجنسيته الصجية، واللي زيف تصريحات ما قالها أصلا. شوفوا مثلا هذه الرسمة اللي تعمدوا فيها يطولون لحيتها عشان يبينون إنه مسلم ومو مناسب للمدينة. وشوف هذه التغريدة اللي تقول إنه لازم ما ننسى اللي سووه المسلمين بنيويورك سنة 2001. ومو بس هذول، في تغريدات غيرهم نفس هذه وهذه وهذه، وهذا مجرد جزء بسيط من التشويه. التصعيد هذا كله ما يجي بالصدفة. حجم الأموال اللي ضختها اللوبيات المؤيدة للكيان ضد زهران، خصوصا منظمة الإيباك الداعمة الكومو، واللي صرفوا أكثر من 22 مليون دولار عشان يطيحونه إعلاميا. ومع كل اللي ذكرناه فاز بالانتخابات التمهيدية. والملفت أن حتى بعض اليهود بنيويورك انقسموا حوله، مو كل يهود المدينة كانوا ضده، بالعكس. باستطلاعات الرأي ثاني أكثر خيار بعد كومو عند الناخبين اليهود كان زهران. اليهود غير الأرثوذكس خصوصا جزء كبير منهم انتقد دعم الكيان المطلق، واعتبروا صوت زهران صوت جديد بالمدينة. حتى جويش فور بيس دعمته علنا. وفي استطلاعات تقول أن اليهود بأمريكا اللي عمرهم تحت 40 سنة أغلبهم معارضين تمويل الكيان أصلا. هذا المبدأ هو اللي يخلي واجد ناس تصوت له. بالنسبة لهم ديانتك وأفكارك مو حيل مهمة. يعني الشقة بنيويورك اليوم أجارها الشهري فوق 3750 دولار، أما شقة بنفس المميزات بس بفيلادلفيا تكون ب 1800 دولار، مع أن هالولايتين قراب عند بعض جدا وجودة السكن والجو العام نفسه بالضبط، فما يلامون. بس هل هذا معناه أن زهران عليه إجماع؟ أكيد لا. جزء من المجتمع اليهودي وخصوصا الأرثوذكس اعتبروا دعم زهران خيانة، وفي حملات طالبت بعدم التصويت له وصفوه بالخطر، لأن الأرثوذكس اليهود عادة عندهم مجتمعات مغلقة نوعا ما، ومتمسكين باللبس المعروف مالهم اللي هو لونه أسود وقبعة مميزة وشعر طويل، وزواجاتهم أغلبها بينهم وبين بعض، وأكيد يدعمون الكيان بشكل مطلق. لو شنو كانت الجرائم اللي تسويها وهم دايسين معاهم. وين أكبر مجتمع لليهود الأرثوذكس بعد تل أبيب طبعا هي نيويورك، خصوصا بأحياء مثل بيرو بارك وويليامسبرغ وكراون هايتس. لما تروح بتشوف آلاف العوائل الأرثوذكسية، وعشان كذا تشوف أن أعلامهم مستنفر شوي، شلون العمدة يكون شخص ما يقدم الطاعة لهم، وفوق هذا يدعم أهل فلسطين بالوجود بشكل علني. ولو تسأل شخص عايش بنيويورك إن في شخص يدعم القضية الفلسطينية ممكن يصير عمدة نيويورك، راح يضحك عليك. بس بالنهاية هذا اللي صار، وهذا مو كلامي، هذا فعلا كلام أهل نيويورك، وصاروا يعايرونه بأي شيء، نفس أغاني الخايسة
كاردموم، بس محبينه واللي داعمينه يقولون واحد أغانيه خايسة أحسن من واحد عليه قضايا تحرش واختلاس، ويقصدون كومو طبعا. ومن ناحية موقف اليهود منه فبرزت موجة يهودية مضادة من اليهود اللي منفتحين أكثر، وهذول ينتقدون الكيان علنا أصلا. هذول صافين مع زهران ويشوفون انتصاره يدخلهم بحقبة تاريخية جديدة ممتازة أصلا، لأن يشوفون مصلحة أمريكا هي الأهم، وإن اللوبي الصهيوني يشوه صورة اليهود. شفت هذا السياق اللي تحس إنه في صراع بين كل هذه الأطراف، وهو اللي خلى خطاب الكراهية ضد المسلمين اللي هو الإسلاموفوبيا يصعد وبشكل واضح بالإعلام الأمريكي والسوشيال ميديا بالشهور الأخيرة. طلعت رسوم ساخرة عن نيويورك الخلافة وتحذيرات من غزو إسلامي، وحتى أنهم صوروا المساجد على أنها تهديد، وصار واضح أن الهجوم على فكرة صعود المسلمين بشكل عام. لكن رغم هذا كله دعم الجالية المسلمة لزهران تضاعفت، والمهاجرين عموما والناخبين الشباب من كل الأديان صاروا أكثر اندماجاً بحملته. زهران يسمي أحداث غزة إبادة ويرفض يوافق على زيارة الكيان على عكس باقي المرشحين، وفوق هذا يبي يعتقل نتنياهو إذا زار نيويورك، وخلك من إنه يسويها ولا لا. هو مجرد فكرة التصريح عن هذا الشيء وتحقيق مراكز عالية بالانتخابات يبين لك أن الرأي العام الأمريكي مو نفس قبل أبد. زهران حاليا هو مرشح الحزب الديمقراطي لأنه فاز بالانتخابات التمهيدية للحزب، وقاعد ينافس مرشحين منهم كيرتس سليوا مرشح الحزب الجمهوري واللي حملته تركز على مكافحة الجريمة، إريك آدمز العمدة الحالي واللي نزل كمرشح مستقل بدون حزب، صامل ومشبص وهنا واقف هني بالمنصب، وأندرو كومو عمدة سابق لنيويورك ونازل كمرشح مستقل ومدعوم بشكل كبير من اللوبيات المتحالفة مع الكيان. وترى كومو هو عضو بالفريق القانوني للدفاع عن نتنياهو بالمحاكم الدولية، والرجال متهم بقضايا تحرش ما تخلص مثل ما قلنا قبل شوي. طبعا اللي يفوز فيهم مو معناتها انه يقدر يسوي اللي يبي، بالنهاية العمدة له صلاحيات محدودة. العمدة هو رئيس بلدية المدينة، فهو يدير الخدمات المحلية مثل الشرطة المطافي والنقل العام، ويعين أصحاب المناصب بالمدينة، ويحط ميزانية المدينة، وله تأثير سياسي وإعلامي طبعا خصوصا بمدينة مثل نيويورك، فيقدر يضغط بقضايا معينة، فعنده صلاحيات ولكنه يتقيد مرات بقرارات المجلس البلدي وقوانين الفدرالية وحاكم الولاية. وهني نقطة واجد ناس فاهمينها غلط وحتى الأمريكان نفسهم. زهران مرشح حق مدينة نيويورك مو ولاية نيويورك. مدينة نيويورك هي أكبر مدينة داخل ولاية نيويورك، فيها نص سكان الولاية تقريبا، أما الولاية لها حاكم مختلف وبصلاحيات مختلفة تماما، بس مدينة نيويورك هي المكان الاقتصادي والإعلامي والإسكاني والسياسي للولاية كلها، يعني الأضواء كلها عليها، وهي عصب الولاية وأساسها. وعشان كذي الإعلام يحاول إنه يحط زهران بصورة نمطية معينة عشان الناس تكرهه. طبعا اللي زاد الطين بلة هو هجوم ترامب عليه لما قال عنه شيوعي مجنون وشكك بجنسيته بعد. والمشكلة ان كل القنوات الداعمة لترامب كانت تضخ باتجاه هذا الصراع. شلون تصرف زهران؟ زهران واجه الحملة وهو يكرر أنا أمريكي وإيماني ما يمنعني أخدم سكان نيويورك. هذا الهجوم من ترامب صار شهادة لزهران قدام الجمهور ودليل على أن خطابه فعلا مؤثر ضد الأثرياء. فالصحافة بلشت تكتب هل راح ينجح زهران بكسر احتكار اللوبيات؟ وهل هذه الانتخابات اكشفت أن التشويه الإعلامي للإسلام ما له نهاية؟ مدينة نفس نيويورك قلب أمريكا ومركز التنوع فيها صارت اليوم على موعد مع أول عمدة مسلم ممكن يحكمها. زهران ممداني مهاجر من أوغندا، هندي الأصل، مسلم الديانة وأمريكي التجربة، وقف بوجه لوبيات وحملات إعلامية ضخمة جدا، ومع هذا كله فاز بالانتخابات التمهيدية. هل احنا قاعدين نمجده ونقول زهران ممداني هو البطل اللي راح ينقذ نيويورك من الظلم لا، احنا ما قاعد نقول كذي. زهران اصلا عليه ملاحظات ويحتاج دفتر نسجلها فيه، فهو مثلا ما عنده مشكلة مع الشذوذ، وممكن باي لحظة نكتشف ان الرجال قاعد يجيب العيد بأمور معينة. لكن هذه الحلقة مو عن زهران نفسه، صدقنا سولفنا عنه واجد بس احنا ما نبي نمدحه ولا نذمه ولا ندري اصلا اذا راح يفوز بالانتخابات النهائية ولا لا، واللي على فكرة بتصير التاريخ 4 نوفمبر 2025. القضية أكبر من زهران نفسه. اليوم نشوفه بالشارع، باكر ممكن نشوفه على كرسي العمدة، وممكن ترامب يصعد الأمور أكثر مما هي متصاعدة وما ندري إيش بيصير. بس اللي نبي نقوله اللي قاعد يصير بنيويورك اليوم وهو مو مجرد صراع انتخابي، اللي قاعد يصير أكبر بمراحل، وهو أن الموجة الجديدة البارزة بالسياسة الأمريكية هو الجيل الجديد
الجيل الشاب متعدد الهويات واللي ما قاعد يتعامل مع السياسة بالطريقة التقليدية، وهذا الخطاب قاعد يواجه خطاب عنصري مضاد وضخم وكل ماله قاعد يصعد. اليوم صار المسلم والمهاجر بنفس الوقت ممكن يحكم مدينة مثل نيويورك ويغير قواعد اللعبة. السؤال اللي قاعدين نفكر فيه، هل الخطاب ضد المسلمين راح ينتهي؟ ولا بكل مرة راح نشوف مسلم أو مهاجر يصعد للمناصب راح نرجع نسمع نفس الخطاب؟ لأن هذا الخطاب مؤثر علينا كلنا، مو بس على مسلمين أمريكا. دمتم سالمين.